اي فلسطيني هادي. باوع من فلسطين، حبكم، تحياتنا. باوعوا على اسمي زين زين، ركزوا على اسمي زين زين. شوف هذا الهيبة شنو. والله. ركزوا على اسمي، الفلسطينيين حبايبنا. هلا والله، انتم منورين شباب. قدس، قدس حب. ركزوا على اسمي حبايبنا اللي بالبث. هلا عيونكم فلسطين، نعشقكم، تحياتنا لكم. اول بالشعبيه. باوع على الاجانب، باوع على الشرقيين والغربيين، كلهم يتمنون. باوع الرقم الثاني والرقم الثالث، شوفوا اعلامهم، الكل يتمنى رقم اول. وجودكم نحبكم قلبي، لعيونكم دائما في الصداره. وشيء ثاني هم افاجئكم فيها، اضغطوا الاحداث وروحوا التصنيف الشعبيه. هاي عندي. اقرا. وربي. أنا ما صدق هاي عندي. عندي. راح ناخذ هديه. أنا ما سيداتي عندي. وسادتي، قدس حب لا يا number ربي. 1 عند قدام الكل العالم، هنود، صينيين، يابانيين، الكل يشوف، الكل يشوف رقم واحد. هلا. اي لا شلون؟ هاي شنو؟ تبقى لنا مالي غير الصدارة. شكل عطرو. إي. ها. مالي غير شكل. مالك وانا شنو؟ ما يطلع لي اصلا. مالك شنو؟ وين عطوا؟ ارجع ارجع، وين ارجع؟ وربي عطوا؟ مالي غير يطلع شكل. يطلع، اي والله يطلع هي. مالك وين شنو؟ شباب؟ مالك شنو حمود؟ اوه طلع لي، يطلع لي انا مكتوب هذاك ما وليد. يا شو اسمه. ما خاف حسب المنطقة. ها. عطوا شلون دخلت لهون؟ ارجع شوف، عطوا. صدق. الاحداث. ها ايه. وتجي هنا التصنيف إيه، حمود، الشعبية. عندنا اينا بس هو على اساس يغيرون ال region مالي، ال region. يمي طالع غير اني. عليك. يعني الاول على اوروبا يابا، هينو قدس حب اترو، هذا اول أترو 27. good. حاطينك مع اتراك. ها قلبي شكو.